هذه هي الطريقة ديال السحب الصحيحه، اسهل طريقه، اسهل. تدخلوا ل 1xBet، ما نضيعوش الوقت فيها بزاف. بزاف ديال الناس تيسولوني خويا كيفاش الطريقه، كيفاش نسحب. تندخلوا ل 1xBet، ساهل جدا. انا ندير le code هذا، واحد ال compte ديال واحد السيدة عطاتو ليا، قلت ندير عليه الشرح ونطبق عليه الشرح، ما عليتناش. تجيو لهاد الميني هاد اللي لتحت هادي الاخوان، هاد الميني تتكيو عليها، تجيو لهاد ال réglage، ها هو هنايا، تتوركوا عليها، غتلقاو ال retrait، ها هي باينة ال retrait، تتورك على ال retrait، تجيو لهاد 1xBet، هادي ها هي 1xBet، تتكليكي عليها. هنا تدير ال montant اللي باغي تيري، مثلا 1000 درهم، حنا غنجربو غنديرو 400 درهم. هنا تتختار سيدي حيا الغرب، سيدي حيا الغرب. هنا لتحت تتختار كمال المبخر، ها هي لتحت 24 ساعة على 24 ساعة. تنوركو confirmer. الا كنتي تدير النمرة في التليفون راه تيجيك message، كنتي installé هاد جوجل راه تاخد من هنا، راه ما يبانش ليكم حقاش هاد sécurité. تدخل هذاك الكود، تنديرو OK، تنطلعو الفوق هنايا، تنبقاو نوركو على هاد ال refresh، عا شوية غيطلع لنا الكود بالزربه، غيطلع لنا الكود، ها هو طلع لنا الكود. تتبقاو تكليكيو تما تيطلع الكود، تتعطيوني ال ID، تتكوبيه، تتعطيني ال ID. حنا عطينا الشركة هادي، تنديرو هنا ال ID هنا، وهنايا الكود، تتكليكي على الكود هنا تيطلع لك هاد الكود، تتكوبيه هكا وتتصيفطيه ليا. غنوريك هنا، ها هي 400 درهم اللي درناها تما، هي هنا. انا ما طولتش عليكم بزاف، راه نخلي لكم النمرة في الوصف، اللي بغى يتصل بيا ولا اللي بغى يسحب ولا يشحن مرحبا به والف مرحبا. يكون ال compte الحساب عندو بالدرهم، ما يكونش بالدولار ويتصل بيا. انا تنقول لكم ال compte بالدرهم. السلام عليكم.